اليوم راح منو يتنافس بالحضور كضيوف؟ سيد محمد الموسوي وسيد محمود الموسوي. لا حول ولا قوة إلا بالله. مساكم الله بالخير. خلينا نرحب ابدي بسيد محمد. مساكم الله بالخير والعافية أبو حسين الغالي، تحياتي لك وللحاج. عليك العباس شوي يطلع هنا حجي. هو فطر لو ما فطر؟ حجي الحجي هسه اذا طلع وقف هنا يصير مشامر الطوبات. هسه بعد ما بلش نكمل. نكمل. وبعدين تبدي العرك. انا برايي نبدا بسيد محمد، نخلي سيد محمود للاخير. يلا سيد. اي توكل. شنو تبي؟ سؤالك سيد. السؤال يعني الاضافي الاول راح انت تمثل الفريق سيد محمود. انا اسال؟ انت راح تمثل مو تسال. يعني امثل سؤال. ما صارت. ليش؟ لا والله وراه. شنو وراه؟ لا سؤالك هو واللي بيها غاية. ورا سيد محمود. لا سيد محمود اختم به. شنو تختم به؟ ما اقوم هسه لو سيد انت هاي ثالث حلقة ضيفنا سيد محمود اول مرة. لا السؤال هسه الان الفريق من؟ الهم ما سئله. انت تساله. ما سئله هو يسال الفريق. لا شلون؟ ما يصير. قوم سيد، هذا سياق الحلقة احنا نحدده مو انت تحدده سيد. تفضل سيد. تفضل. لا تاكل موز. انت رجال ضيف. تعال وتمشي بسياق الحلقة. لازم ما فاطر زين فقوم تاكل موز. مقويات حجي لازم. يا الله يلا خايف من السؤال هو. سهل. تعال منا سيد. اي سهل. الا منا ترجع. سياق البرنامج يقول منك. صح. يلا هسه شو نسوي؟ نقطع على هاي الفرة. نجي منه؟ طيب حنقطع على هاي الفرة. انا در الرواديد يدوخون. والله ما اجي منه الا منه. انا در الرواديد يدوخون بس مو الشعراء. او بالموضوع هاك جاي يعطيني رشوة على مدى فوزه. لا حد يباوع. شنو القضية؟ هسه طلع لنا رشوة بها خير سيد. تعال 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 هسه. الشاعر السيد محمد الموسوي. حجي اذا ما اشر صح يمك. حجي دكتور عماد انا واقف. شوف ايش راسم السيد محمد. تفضل. ادري بيه والله العظيم. انا بالنسبة لي ضيف ترى يعني الضيف يصير محايد. يلا جاهز سيدنا؟ يعني ف تفضلوا سألوا. سيد محمد بما انه انت خوش خل معون هنا بلا كلام.